دايرين لاباس عليكم؟ جيسبر que vous allez bien. On se retrouve اليوم pour فيديو جديده هنايا على القناه، فيديو اللي كنتو كتسناوها دوبي تري لونطون، فيديو اورغانيزاسيون. اليوم غادي نهضروا على النظام، لورغانيزاسيون، الحماس، الموتيفاسيون، لا برودكتيفيتي. غنعطيكم كاع الاسرار ديالي، الحويجات الصغار اللي كنطبقو كوتيديان باش نقدر نحقق الاهداف ديالي، نزيد براسي القدام ونطور من راسي ويكون ديما غدا احسن من اليوم واليوم احسن من البارح. دونك انا اليوم جيت ندير لكم هاد لا فيديو هادي باش نعاونكم تحسنوا من راسكم، تطوروا من راسكم، باش نحمسكم وباش تردوا من حياتكم احسن واحسن كل نهار. وبلا ما نكثروا من الهضره ندوزو النيشان لاول حاجه كنطبق باش نحسن من الحياه ديالي وباش ننظمها ونزيد براسي القدام. اول نصيحه من النصائح اللي وجدت لكم لهاد الفيديو هادي هي ليسباس رانجي، المكان اللي كتكونوا كتخدموا فيه، اللي كتكونوا كدوزوا فيه نهاركم يكون مجموع ومنظم. انا فريمون صراحه ديما كنتيق واحد الحاجه كنقولها مع راسي، ودايوغ انا مع راسي ديما كنلاحظ باللي فاش كيكون البلاصه فين انا خدامه ولا فين انا جالسه كنفكر ولا كندير مونتاج ولا كنجاوب على ميميل ولا كنخدم على مي فيديو ولا كنخدم على لا مارك ديالي، البيزنس ديالي، كنلقى راسي بوكو بلو برودكتيف فاش كيكون البيرو ديالي مجموع كلين. كنلاحظ بلي كنولي نفكر احسن، كيولي المايند ديالي كلير اكثر وكنولي بلو برودكتيف، كنولي كنفكر بزاف، كنولي بحال مرتاحه. جربوها غادي تشوفوا الناس اللي مولفين كيخدموا بزاف مع الزحام والروينه وشي كيدخل لك من هنا وشي كيدخل من لك هنا وقوه الاوراق وقوه القش. فاش vous allez vous désencombrer فاش vous allez désencombrer votre espace de travail غتلاحظوا بلي وليتو مهدئين اكثر وبلي vous êtes beaucoup plus productif على كي كنتو. ثاني حاجه كنديرها وهذه اللي فريمون والله تعاونتني بزاف، ما تقدروش تصوروا الطريقه ديالي تاع الخدمه تبدلات من نهار طبقتها، هي نحيدوا لي ديستراكسيون. اي حاجه غادا تخربقكم ولا غادي تقدر تخرجكم على لا كونسونطراسيون ديالكم على الخدمه حيدوها. انا لينمي نيميرو 1 ديالي كان هو التليفون دابا راني ما حطاش حدايا، خليته في البيت الاخر. علاش؟ لاقاش نقدر نكون كنصور فيديو ويجيني ميساج نهزو نبقى 30 دقيقه ما نحش بها الدوز، 30 دقيقه وانا فوق التليفون. من داك الميساج غندخل الانستغرام ومن بعد نقدر ندخل تيك توك، صافي. الا مشيت انا تدخل الانستغرام والتيك توك كنبقى فيه بالسوايع، ما كنحش بالوقت كيدوز. اخي بحاجه تقدروا ديروها هي هذه. دونك ديما فاش تبغيو تقولوا صافي دابا غادي نبدا نخدم ولا غادي نبدا نقرا ولا غادي نبدا نوجد لشي حاجه، فيغي لي ديستراكسيون بور فو كونسونطري على ديك لا طاش اللي نتوما باغيين ديروا. ثالث نصيحه اللي نقدر نعطيكم باش تنظموا الحياه ديالكم اون تيرم جينيرال، كو سوا بارابور للقرايه، بارابور للماكله، بارابور للدار، بارابور للخدمه، بارابور لاي حاجه، هي ديروا دي ليست، فير دي ليست. بلانر احسن حاجه تقدروا تشريوها ولا احسن انفستيسمون تقدروا ديروها لراسكم هو ان بلانر، واحد الكتيب اللي كتكونوا كتنظموا فيه لي جورني ديالكم وكتنظموا فيه شنو هما لي طاش اللي غديروا بالنهار. ماشي بالضروري الخدمه ولا القرايه، هذا لايق لكل شيء. انا كندير دي ليست لكل شيء، صديق عندي وقيله شي 5 تاع لي ليست، عندي وحده تاع السيمانه، وحده تاع الشهر، والميل بلان ديالي تم الماكله ديالي وليت كنظمها على حساب النهار باش ما كنبقاش نفكر. حيت جو سوي سور كو بزاف منكم حتى هما اللي كيطيبوا بوحدهم الماكله ايتو كيبقاو ساعه ولا ساعه ونص كيفكروا اش غنطيب اليوم الغدا، اش غندير اليوم الغدا، اش غندير اليوم العشاء. فهاد المشكل انايا حليته ومشى من نهار بديت كندير ميل بلان، اون ليست اللي كيكون مكتوب فيها الغداء العشاء بوندون توت لا سيمين. سي سكو جو في اوسي بور لي طاش اللي عندي في الدار. مثلا غنفيق اليوم الصباح، اليوم نقولوا اوني لاندي، غنفيق لاندي غنفطر ومن بعد غنمشي نجلس فوق البيرو ديالي وغنخرج اون ليست نحطها قدامي. حتى دابا نيت راه دايره اون ليست باش ما نخرجش على الاطار تاع لا فيديو. دونك غادي نحط قدامي لا ليست، غنقول اليوم شنو خاصني ندير. صديق خصني نجمع الدار، خصني نبدل لي زور، خصني نعيط لفلانه، خاصني نصيفط لي كوموند، خاصني ندير المونتاج تاع الفيديو فلانيه، خاصني نصور هاد الفيديو فلانيه. وغنحاول او ماكسيموم انني في طول داك النهار ما نخرجش على داك الاطار اللي كتبت لراسي الصباح. اي كوم سا اوني سور كيكونوا هنا بدا دي زوبجيكتيف جورنالي. احسن حاجه تقدر تعاونكم في الحياه ديالكم ان جينيرال هي تفيكسيو دي زوبجيكتيف ا كور تيرم
à moyen terme et à long terme. هاد كيكون لكم لوبجيكتيف النهار. لوبجيكتيف النهار هو تساليو ديك الليسته اللي كتبتو الصباح، اللي كتبقاو غاديين كتساليو حاجه كدوزو لحاجه كدوزو لحاجه كدوزو لحاجه، وهكا كتقدروا تزيدوا براسكم لقدام، كتقدروا تكونوا منظمين وكديروا ديما داكشي اللي خاصكم ديروا. ما كيبقاش يتراكموا، ما كيبقاش يتراكم داكشي اللي خصني ندير اليوم مع داكشي اللي خصني ندير غدا مع داكشي اللي خصني ندير بعدو. رابع حاجه، هذه النصيحه اللي نقدر نعطيكم بوغ الناس اللي يقدروا عليها، ماشي كلشي كيقدر يدير هذه، ولكن من الاحسن انا جو بو فريمون فو لا كونسيي، من الاحسن ديروها هي الفياق بكري. والله ما كانوا كيكذبوا الناس اللي كانوا كيقولوا الفياق بكري بالذهب المشري، اي سي فري. انا بابا ماما فاش كنت صغر من هكا، فاش كنت ادوليسونت ايتو، فاش كانت عندي القرايه كانوا ديما كيقولوها ليا وما كنتش كنفهم علاش كانوا كيقولوها. كنقول هادو يلوي جوست مو كاسي لا تيت، كيقولوا لي نفيق بكري، انا باغا نعس نرتاح، فين هادي غادي نفيق بكري؟ مي والله العظيم الا واحد النهار قريت واحد الكتاب دايوغ جو فو المونطري، ها هذا ديما حطاها معايا، سي تو سو جو افون 8h دو ماتان. غادي واحد الفيديو اللي غادي نهضر لكم على الكتوبه اللي كنقراو اللي فريمون عاونوني انني نبدل حياتي، مي واحد من هذوك الكتوبه هو هذا، وهذا فريمون بدل لي حياتي، لقاش من نهار قريته وليت منظمه اكثر، وليت كنفيق بكري، وليت كنغياليزي لي زوبجيكتيف ديالي كو سوا ا لون تيرم ولا ا كور تيرم، وليت كاع داكشي اللي كندير في البال كنديرو، وليت كنحس براسي بلي ما كيسالي النهار حتى كنكون حققت بزاف ديال الحوايج، وكنكون فريمون زدت لقدام، وكنحس فريمون بديك القضيه ديال اليوم احسن من البارح وغدا احسن من اليوم. من نهار بديت كنقرا هذا الكتاب، وهذا الكتاب علمني كيفاش ندير نفيق بكري، الوغ كو انا جو نيتي با اون بيرسون ديال الصباح، ما كنتش كنكون برودكتيف الصباح، كان عقلي ديما كيخدم حتى الليل عاد كنولي برودكتيف اي تو، مي ا ليد دو سو ليفر هذا، ا ليد دو cet ouvrage وليت بوكو بلو برودكتيف، وليت فريمون حياتي منظمه كاري، النهار كيكفيني باش ندير كل شيء. انا الناس اللي متبعيني واللي كيشوفوا ديما لي فيديو ديالي لي فلوغ لي ستوري في انستغرام عارفين باللي انا النهار ما يدوش عندي مزيان الا ما عطيتش الوقت اولا لراسي، ستادير نتهلا في راسي، نقاد شعري، ندير ميكاب، نمشي للسبور، نتهلا في راسي. اول حاجه نتهلا في داري، في راجلي، نتعاطى الماكسيموم من الخدمه، ستادير النهار اللي ما غاديش يكون فيه هادشي كامل مجموع ما غاديش يدوز عندي مزيان. قبل ما نبدا نفيق مع 6 الصباح كل نهار ما كانش كيقدني النهار انني ندير هادشي كامل. دابا كنفيق كنعس بالليل مع 11 12 الليل، كنفيق مع 6h دو ماتان، ريبوزي، عندي الوقت اللي يدير سبور، اللي يجمع الدار، اللي يخدم، اللي يدير يوتيوب، انستغرام، اللي يجيري لونتربريز ديالي، اللي يمشي يتلاقى بصحابي اكسيتيرا. سي فري كو كاينين شي نهارات كيكونوا دي زيكسيبسيون باش كتكون فريمون الخدمه كثيره بزاف، درك عليا اي سي تو افي نورمال. كاينين شي نهارات اللي ما كنقدرش نوافق بين كاع هادشي اللي قلت لكم دابا، ولكن على العموم تقريبا 6 ايام على 7 في السيمانه كيدوز الحمد لله هكاك، كنقدر نوافق ما بين جميع لي زاسبي ديال حياتي. بيان سور كاع هاد النصائح هادو اللي كنقول لكم راه كاملين متكاملين، سيتادير الواحد اللي غيفيق مع 6 الصباح واللي باغ اكزومبل ما عارفش شنو غادي يدير في نهار، واللي ما غاديش يدير دي ليست، ما غيقدرش يوصل لداك لو ريزولتا ديال حياه منظمه و رياليزاسيون دي زوبجيكتيف. سيتادير توت او لون دو سيت فيديو كاع هادشي اللي جو فوز انوميري خاصكم ديروه انصامبل. خامس نصيحه، وهذه كان ديما بابا وماما كيقولوها ليا، ما عمركم تخليو الحاجات اليوم لغدا. ديما الحاجه اللي خاصكم ديروها اليوم ما تاكزوش، ما تبقاوش تعطيو لراسكم دي زيكسكوز، ما تبقاوش تقولوا لا ما عنديش الوقت، ولا لا صافي اجي اليوم ندير هادي وهاديك نخليها حتى لغدا باش هذا. نو، حاجه اللي عندكم ديروها اليوم ديروها اليوم، نو اكسكيوزز. خاصكم تمشيو لاصال السبور اليوم، لقاش عندكم ان اوبجيكتيف سيروا اليوم. خاصكم تقادوا ماكلتكم حيت عندكم ان اوبجيكتيف قادوها اليوم. خاصكم تمشيو تشوفوا شي واحد من العائله لقاش توحشتو بغيتو تشوفوه سيروا اليوم. كنعطيكم دي زيكزامبل، خاصكم تردوا شي ولا خاصكم تبريباريو ان شي با كيك شوز للمدرسه ولا ان طرافاي ولا شي حاجه بحال هكا، خدموه وبريباريوه اليوم، ما عمركم تخليو الحاجات اليوم لغدا. سادس حاجه نقدر انايا نصحها لكم اللي وليت كنطبق يا كيلكو موا دابا، واللي وافقتني بزاف واللي كتخلي ليا بزاف ديال الوقت لراسي ولعائلتي، اللي هي بروندر دو لافونس في الخدمه. ناخذ لافونس في الخدمه ديالي. شنو هي؟ مثلا انا اليوم ساليت الخدمه بكري وبقى ليا شويه ديال الوقت، ما عنديش فورسيمون شي حاجه ما يدار، و شي با تري فاتيغي، ستادير ما تعاود نمشي نعكز ونجلس فوق الكنابي، غنقول اجي نبدا شويه في الخدمه تاع غدا.
pour prendre de l'avance. انا هذه كنطبقها بزاف لي مونتاج. الناس اللي كيتبعوني عاوتاني عارفين بلي المونتاج سي با ترو ما صوص، سي با ترو كيك شوز كو جادور فير، ولكن هذه خدمتي جو دوا لو فير. ستادير بحال دابا انا اليوم غنسالي الخدمه شويه بكري، غيبقى ليا دو طون بالليل غنهز بيسي وانا كنتفرج في شي فيلم ولا غنحط بيسي قدامي وغندير المونتاج بور بروند دو لافونس. سادير داك المونتاج اللي كان خصني نصايب حتى الغدا ونزير في الوقت ايتو غنحاول نبداه اليوم باش نخفف عليا الخدمه وباش نساليه بلو رابيدمون. هذه النصيحه اللي فريمون زوينه بزاف اللي انا كتعاوني في لاسبيت الخدمه ديالي بزاف. و ان بليس دو سا فاش جو برون دو لافونس ديما كنحط لكم فيديوهات في الوقت. سابع نصيحه اللي غادي نعطيكم في هذه الفيديو وراح قربنا نساليو باش ما نطولش عليكم لا فيديو بزاف، هي ريستي كونسونطري على حاجه وحده. ما تحاولوش ديروا بزاف تاع لي طاش اون ميم طون. انا هذا واحد الغلط اللي كنت كندير بزاف، كنت كنحاول ندير هادي وهادي وكنقول لا نقدر ندير كلشي اون ميم طون الوغ كو با دو تو. كنصدق غير معطله راسي و كنتعب دغيا، كنصدق جو ميبويز ا فولوار فير بلوزيور شوز ان ميم طون. ركزوا على حاجه وحده، شاك طاش اللي عندكم في لا جورني عطيوها حقها بلينمون ا 100%، ركزوا عليها، ساليوها، طرقوها كومون دي، عاد ديك الساعه دوزو لا دوزيام طاش اي انسي دو سويت. افون ديرنيير استوس اولا ثامن نصيحه اللي نقدر نعطيكم وما قبل الاخيره هي اهم نصيحه، ما تنساوش تعطيو الوقت لراسكم، ما تنساوش ترتاحوا، ما ديروش درك على راسكم، ما ديروش لا بريسيون على راسكم، ما تبقاوش ملي كتفيقوا حتى كتنعسوا بالليل وانتوما غير خدمه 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 خدمه. هذا غلط انا مازال كنديرو الان وانا كنصور لكم هاد لا فيديو، وكل نهار كنحاول نخدم على راسي باش نعطي لراسي un minimum de repos, le minimum qu'il faut de mon corps ou de mon cerveau باش يرتاح. Je sais que des fois c'est difficile, surtout quand on est une control freak بحالي، كتبغيو ديما تكونوا à l'affût، ديما حاضين كلشي، ديما vous êtes perfectionniste، vous essayez ان كلشي يكون عندكم parfait وتبغيو تخدموا على هادي. C'est bien d'être motivé, c'est bien de vouloir réussir, c'est très bien d'être productif. ولكن votre santé avant tout. ديما votre santé physique mais aussi morale. لقاش le moral on prend vraiment un coup quand on veut vraiment réussir ou vraiment نقولها لكم لقاش انا براسي j'ai eu ماشي غير pas mal de crises d'angoisse هاد اليامات لقاش كنت كندير بزاف ديال الدرك على راسي. ولا خرجتوا على صحتكم وعلى المايند ديالكم وعلى الصحه العقليه ديالكم اشنو بقى؟ والو، غتكونوا خرجتوا بيديكم على كلشي. دونك ديما في النهار prenez du temps pour vous. وقيتها الا عزيز عليك تجلسي في البيت وديري فيلم فيلو، عزيز عليك تخرجي مع صحابك فيلو، المهم شي حاجه اللي انتي غتلقاي فيها ولا نتا الا كانوا شي دراري كيتفرجوا في هذا الفيديو شي حاجه اللي نتوما غادي تلقاو فيها الراحه ديالكم واللي فوزالي ديكومبريسي، غدوزوا الوقت مع راسكم وغادي ترتاحوا. سي فريمون تري امبورطون لي زامي، تيقوني وانا كنقولها لكم prenez du temps pour vous وارتاحوا باش تقدوا تغياليزيو داكشي اللي نتوما باغيين. اخر نصيحه اللي غادي نعطيكم في هذا الفيديو واخر استوس، ماشي فريمون اون استوس، نقدروا نقولوا ان كونساي. gardez toujours votre objectif en tête بين عينيكم. ديما خليو داكشي غتجلسوا مع راسكم غتقولوا انا من هنا 5 سنين فين بغيت نشوف راسي، انا من هنا 10 سنين شكون بغيت نكون، فين بغيت ولا كيفاش كنتصور الحياه ديالي من هنا 5 سنين ولا 10 سنين. هذاك الشيء اللي كتشوفوه ديروه بين عينيكم. ما تنساوش بلي راه اي حاجه بغيتوها وخدمتوا عليها غادي توصلوا ليها. داكشي علاش لي امبورطون دو غاردي سي زوبجيكتيف بين العينين. نقولوا علاش كل صباح كنفيق، علاش كندير هادشي، علاش كنضرب تماره او كوتيديان، علاش كنقرا، علاش باغا ناخذ هاد الدبلوم، علاش انا هادشي كنديرو في حياتي. ديما خليو لوبجيكتيف ديالكم اون تيت بين عينيكم. كاملين كنعكزو، كاملين كتشدنا رافلين، كاملين كيطلع لينا الدم، كاملين، حتى انا، حتى مهدي، حتى الناس اللي خدامين معايا، حتى والديا، حتى الناس الكبار اللي كنشوفو في التلفازه، كلشي. مي فاش كتكون طالع ليك الدم،
عيان معجاز فوق الكنابي كتفرج وكتعاود تفكر علاش باغي تطور من راسك وعلاش انت كتخدم اصلا وشنا هما لي زوبجيكتيف ديالك وشنا هو لو ريزولتا اللي تقدر توصل ليه بالخدمه وبالهارد ورك. كون اكيد انا ديك لافلام وداك العجز غادي يطير. كونوا اكيدين ان هذه سامارش انا راه اكبر معجزه على وجه الارض. الى انا الان حاطه كاميرا قدامي وكنحط فيديو في يوتيوب شي حاجه اللي كانت شحال هادي كتجيني امبوسيبل، الى انا الان قدرت نخرج مي بروبر برودوي كابيلير ونبيعهم à l'international sachant que il y a quelques années كنت كنقول من نيمبورط كوا داكشي اللي كيديروا غير الناس الواعرين حيت انا ما نقدش على داكشي. كون اكيد انه تانتا ولا حتى انتي تقدري توصلي ليها. ما كاين حتى شي فرق بيني وبينك وما كاين حتى شي فرق بيننا وبين دوك الناس الكبار اللي وصلوا واللي حققوا الاهداف ديالهم واللي دابا تبارك الله كنهضروا عليهم في العالم كامل. ما كاين حتى شي فرق. سيدي ربي خلقنا كاملين بنفس القدرات وبنفس العقل، غير كاين اللي فريمون كيتقاتل وكيتحكم مع الزمان وكيخدم العقل ديالو pour atteindre un certain niveau، وكاين اللي كيكتفي بلا زون دو كونفور ديالو وكيبقى في بلاصتو وكيبقاو يمروا السنين يمروا هو باقي في بلاصتو ما كيتحركش. انا بغيتكم نتوما تكونوا من الفريق الاول، الفريق ديال الناس اللي بغاو يطوروا من راسهم، اللي كيخدموا، اللي باغيين dans 5 ans ولا dans 10 ans يشوفوا راسهم تبارك الله ويفتخروا براسهم، يفتخروا بالخدمه اللي داروا. الفرق ما بين شي واحد اللي ناجح وشي واحد اللي ماشي نقولوا ما ناجحش ولكن غير شي واحد اللي ما طورش من راسو هو انه هذاك اللي نجح خرج من لا زون دو كونفور ديالو و il s'est fait violence وعطى لراسو لي مويان دو ريوسير. فإلا دوك الناس قدروا حتى نتوما تقدروا. ça ne sert à rien de rester sur le canapé à rien faire. ça ne sert à rien انكم تبقاو جالسين en se morfant ولا انا سيدي ربي ما عطانيش الزهر وانا ما عنديش الزهر في الحياه وانا شوف لا انا ما نقدرش على داكشي ولا انا ما عنديش فلوس باش ندير داكشي اللي داروا ولا ça ne sert à rien. هاد الهضره اللي il sert هو انكم تنوضوا تقلبوا على راسكم وتخدموا على راسكم، تقلبوا على جميع الوسائل باش تنجحوا. وهكا كنختم هاد لا فيديو هادي. جيسبر انها تكون عجباتكم، جيسبر انكم تكونوا دوزتوا لقيتها زوينه ونكون دزت فريمون خفيفه على قلوبكم. جيسبر نكون حمسكم واحد شي شويه وموتيفيتكم وراني كنوجد لكم بزاف تاع لي فيديو في هاد لو ريجيستر. جو سي كو ماشي بزاف الناس غيكونوا انتريسي باغ سا باغ لا موتيفاسيون لو بيزنس اكسيتيرا، ولكن انا بغيت نقدم لكم هاد الشيء ونعاونكم انكم تحسنوا ونعاون بعضياتنا، تعاونوني ونعاونكم اننا نزيدوا لقدام. فإلا عجبتكم هاد لا فيديو ما تنساوش تشجعوني باللايكات ديالكم باسكو سي فريمون سكي مي موتيف او كوتيديان، واللايكات ديالكم هما اللي كيخليوني نزيد نعطيكم اكثر. شاركوا القناه لا اول مره تروحوا على هاد لا فيديو هادي ومازال ما شاركتوش، خليو لي ان بتي كومونتير قولوا لي كيفاش جاتكم لا فيديو. الا عندكم نصائح اخرى تقدروا تفيدونا بهم نقدروا نطوروا بهم راسنا او كوتيديان نيزيتي با انو لي ليسيو كومونتير، راني كنقرا كاع لي كومونتير ديالكم. Sur ce, انا نقول لكم تلاقاو très prochainement ان شاء الله فيديو جديد. Je vous fais des énormes bisous. سلام.